تصبح على خير أخي، المحل محلك، أهلا وسهلا. تفضلي أختي، جبت لك شاي. يسلم. أختي، شبكي كأنك زعلانة؟ ها، وهي إجا أخي جان كمان. أهلا وسهلا أخي جان، تفضل. أكيد هلأ بيتعدل مزاجك. أهلين فيك أخي، شكرا. تشرب شاي؟ إيه ليش لا؟ يلا فورا. كيفك؟ إيه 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 معك حق. تفضل. يسلم هالإيدين يا رب، شكرا. صحتين وهنا. خير فتون، شبكي ليش ما عم تحكي؟ جان، أنا بدي ننفصل فورا من بعد إذنك. شو؟ شو هالمزحة البايخة هي فتون؟ جان، أنا بدي ننفصل فورا. شو اللي صاير معك؟ يلا احكي لي لشوف. شو بدك أكتر من هيك؟ جاوبني لشوف. أنا بعرف منيح إنه قصة البيت شاغلتلك بالك، بس أنا ما بدي إياك تخافي. رفيف ما رح تقدر تاخذ لك بيتك أبداً، مستحيل اسمح لها بهالشي. جان، مو بس مشان هيك، ما لاحظت إنه تنازلنا عن كتير شغلات مهمة مشان نضل مع بعض أنا وياك؟ فهميني شو الموضوع فتون؟ بدك تعرف شو الموضوع؟ ماني قدرانة آخذ نفس، ما عاد فيني، أنا مخنوقة. وأنا إذا طلعت من حياتك رح تقدري تتنفسي؟ فتون ليكي أنا ما عاد أقدر أتحمل. شو صاير معك؟ احكي لي. حدا قال لك شي؟ جاوبيني. أمي، رفيف، أي حدا. بترجاكي لا تضلي ساكتة هيك. جان، ما عاد عندي شي لحتى أحكي. مو أنت قلتي لها امبارح لرفيف إنه ما بتقدري بأفكارك السخيفة هي تبعدين عن بعض ما أنا وجان؟ مو هيك قلتي لها ولا أنا غلطان؟ بلا، بس الحب ما بيحل كل شي. بلا بيحل فتون، الحب بيحل كل شي. اترك لي ايدي. ما رح اتركك فتون، انا قلت لك اياها كتير قبل هالمرة. صدقيني انت وسمعه عائلتي الوحيدة اللي بحبها، ما بترككن. بس أنا ما ضل عندي قوة لأقدر أتحمل. اتركني روح. Verdiğimiz sözleri hep başa sarmışız. Bu kayıp düşünceler bizim sanmışız. Birbirimizi sevebilmeyi göze almışız. يلا. جان، ليه مستغربة؟ انت شو عم تساوي هون؟ مشتاق لك فتون وبدي شوفك. جان، نحن امبارح شو حكينا؟ أنا ما حكيت ولا كلمة، أنت اللي قلتي شغلات سخيفة وتركتيني ومشيتي. شغلات سخيفة؟ أي نعم، شغلات كتير سخيفة. ما بعرف امبارح من شو كنتي متضايقة ولا زعلانة، ما حكيتي شي أبداً، بس فشيتي خلقك فيني. جان، بترجاك حاجة تحط حجج. لك فتون صدقيني أنا ما عم حط حجج، بس فهميني أنت ليش بدك ننفصل أنا وياكي؟ شو اللي تغير معك من امبارح؟ ما بعرف. انفصال شو؟ شو هالحكي هاد؟ ما في شي أكتر من اللي أنت بتعرفه. لا في. لا ابنو. امبلا في. في يعني في، احكي لي شو صاير وخلصيني بقى. جان بعد هيك. اسمعيني فتون، مو على كيفك ننفصل أنا وياكي، عم تفهمي ولا لا؟ شوفي شو الشي اللي مضايقك وبعدين حاكيني. ميسون، انتوا لوين بدكم تروحوا؟ رايحين على جنينة هلا. طيب ماشي، لحقكم. ايه. يلا ميسون. ليكني اجيت اختي، اجيت. يلا. ايه ايه ليكني. يلا. خلص. سمو سمو سمعوا حبيبي، سمعوا يا عمري. ميسون طلعي، جان لحقنا قلنا؟ لا اختي، ليش بده يلحقنا؟ ليش ما بيعرف الطريق ليروح لحاله؟ بلا اكيد بيعرف طريق الجنينة، بس من وين هو عرف انه نحن جايين لهون؟ دخيلك اختي، ليش نحن لوين منروح؟ يا على سوق الخضرة يا على الجنينة، ما منروح لا مطاعم ولا حفلات بنوب. ايه معك حق بهالشغلة. ايه. شو بدي اسألك، ليش بدك تتركيه لأخي جان؟ لأنه هيك أحسن ميسون، أحسن للكل. شو هالحكي هاد؟ قالت القطة نو نو نو، قالت الفارة بس بس بس، قال الكلب عو عو عو، قالت العنزة ماع ماع، البطة قالت واك واك، مياو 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 مياو، عو عو عو، واك واك. جان، انت شو عم تساوي هون؟ سمعو، اشتقت له لسمعه. يا ربي دخيلك جان، معلش تروح من هون؟ لا مو معلش ابدا. عشقان. ميسون انت ما تفتحي تمك. برافو عليكي ميسون، اللي عم بتقوله مزبوط. لك جان، قلت لك خلصنا بقى، شو هالحالة هي؟ أنا ما كنت عم بمزح معك بنوب. لا ما حذرتي. شو بدي اتحمل اتحمل انا؟ لك هلا بيطلع لنا شي صحفي كان متخبي وبيصورنا كلنا سوا، وبعدين شوف المصايب. فتون، اي مصايب قصدك؟ إيه، لك انت ما رح تحل عني لحتى تجنني على الاخر؟ معناتها خليك ماشي، انا اللي رح روح بلا ما ينفضح معي الولد بالجرايد. طيب اختي روحي، انت الحقها. شو عليه وانا بروح. إيه جان، حاج تلحقني بقى، انا ما بدي اشوفك. بتعرف اذا هلا عيطت بالعالي وقلت جان تيكين لاحقني، وقت البنات كلهم رح يهجموا عليك. ماشي، روحي لوين ما بدك، لكان أنا هون عم بتسلى مع سمعه الحلو. ايه ماشي. خلصينا. شو هالعالم هي؟ بلا ما تروحي. يا الله. سمعو، شو عم تعمل لك أزعر؟ ها؟ تعال لحتى أتمشى أنا وياك، تعال. سمعو الحلو، مرحبا. هلأ ما عاد يلحقني. غريبة ليش ما اجى وراي؟ شو صار لك فتون؟ خلص نسيه بقى. كل هذا كرمال سمعه. تحملي فتون، تحملي كرماله. جان؟ ايه؟ لك من وين جبتها لهالبسكليت؟ عن جد مو معقول. أخذتها من الأولاد يلي هنيك. اركبي اركبي لحتى أخذك فتلة. جان فيك تروح لو سمحت؟ بروح، شو عليه؟ لا مو طبيعي، عن جد بلشنا، خلاص خلصنا بقى، شو صار لك؟ لك جان، اف علينا. شوفيني عم سوق بايد وحده. لك خلص هلا بتوقع.